يقول خلوني اقضي لزومي واضرب الباب، يغنيني الله ولا بعض الميانه، يا ليتني ما وثقت ببعض الاصحاب لعادها الله ولا يسقى زمانه. العام من شان عينه نزعل احباب، ونقوم ونطيح يوم الشانه شانه، واليوم صرنا بعينه مثل الاجناب، حتى سلامه علينا فيه اهانه. عز الله ان جنينا بيض تغرب، لا هي زبيدي ولا هي عنصلانه. يا جامع الشمل جنب خاطر طاب، لا عاد اشوفه تراها مع كمانه، لا عاد تندب علي الا ليا غاب، جات الجفيه ومسينا بطانه. لا تحسب المشكلة طبنا ولا طاب، المشكلة ما سلمنا من لسانه، والهرج ما عيب الطيب ولا عاب، ولا ينزل رفيع من مكانه. الهرج ما عيب الطيب ولا عاب، ولا ينزل رفيع من مكانه. الهرج ما له عن الاجواد مجناب، لو جنب اهل المجامل والجبانه. اللوم كله على ابو زيد وذياب، لا قام كل على صهوة حصانه. دم العرب عن بعضها صارت احزاب، تمسي على الرافدين ارض الكنانه. وانعز الله اني ضحية بعض الاسباب، هقيتني هقوة ما هي تكانه. لو شيمة الشخص مع الاسماء والالقاب، قبل اسم جنسيته واسم الديانة. ما شيف مثلي عرب تخدع وترتاب، وتذوق طعم التنكر والخيانة. من طلع شاري يجنب شجرة الداب، احيانا البعد نوع من الفطانه. بعض الرياجيل يبرالك وكذاب، ما غش بعض الملوك الا البطانة. بعض الرياجيل يبرالك وكذاب، ما غش بعض الملوك الا البطانة. اما توفقت في عكفان الاشناب، اللي ذراها على الصاحب حصانه. ولا اقطع الصوت مرة واغلق الباب، واكتب على الباب مغلق للصيانه. سلامتكم.